رب تكونوا بخير. في حد في القناه عايز يعرف منطقه الروضه فين وسالني على برج معين. انا مش هعرف اوديك البرج لان انا ما ثانيا الاسماء دي ما تفرقش معايا. انت عايز المنطقه، انا هصور لكم فيديو للمنطقه ونوصف لكم المكان كامل. طبعا احنا هنا في العوام. ليه انا وصفت من هنا؟ عشان تبقى انت عارف لو انت هتروح البحر اقرب كورنيش ليك ايه. يعني احنا عقدنا النيه انا وعم عصام ان احنا نبدا من هنا عشان لما انت هتسكن في الروضه تبقى انت عارف هتسكن فين وهتمشي منين. ده مسجد العوام وده الشارع الرئيسي اللي هيوديك على مسجد الروضه ومنطقه الروضه. منطقه الروضه دي يا جماعه منطقه جميله جدا وسط البلد وحيه جدا، ومنطقه اقرب للسكن الدائم، اقرب للمصيف. فهمنا المصيف؟ يعني اقرب لانها تكون سكن دائم، اقرب لها من المصيف. فين هي؟ على امتداد الشارع اللي احنا فيه ده، في عماره في الوش هناك اهي، دي منطقه الروضه. ناخد يمين سوق ليبيا بقى يا باشا، ومنطقه المطار ومنطقه مساكن محدود الدخل وعزبه الحاج علي. وكان في حد سالني مره على عزبه الحاج علي، حد معانا في القناه لها بيت هناك بس انا والله نسيت، نور باين تقريبا. طيب صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. منطقه العوام دي اغلى منطقه في البلد والمربع الذهبي في مطروح. الشارع اللي احنا فيه ده حالا، اللي احنا التقاطع بتاعه ده شارع المديرين يمين وشمال وزاره الزراعه، وهنا يودي على فندق القصر في اليمين. اللي فيه العماره دي الابراج اللي جايه ديت اللي على اليمين وعلى الشمال دي، في ابراج جديده وفي ابراج قديمه قوي زي ما انتم شايفينها. القديم قوي ده يا شباب ايه هو؟ دي مساكن اسمها ايه يا عم عصام؟ مساكن حي الدولار. مساكن حي الدولار يا جماعه، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. مساكن حي الدولار ديت اللي هي زيها زي مساكن الكيلو 4 ومساكن محدود الدخل ومساكن الكيلو 7 ومساكن كل مساكن الحكوميه اللي هي ملهاش نسبه في الارض، اللي هي ممكن تلاقي الشقه هنا مثلا حاليا ب 350 400 الف جنيه هنا في المنطقه دي منها. طب انت قدامك حاجه للبيع؟ لا، انا بوصف لك وصف كامل لحضرتك عشان خاطر انت ما اغلب الناس بتفكر ان انا بسوق لنفسي حاجه. لا، انا دايما كلامي على ظاهره، ما عنديش باطن، والباطن بتاعي اللي ربنا اللي يعلم بيه. اما لما انت بتكلمني بتقول لي عندك، اقول لك ما عنديش او عندي كذا. اما انا ما عنديش، دي حاجه للبيع نهائيا. السنه دي شغل البيع يعتبر واقف معايا نهائيا. انت كده في حي الدولار، والمشي اللي احنا بنمشي ده احنا طبعا بنمشي على صوره 20 براحتنا خالص. ولا ده 10 كمان اهيت. تمام، يعني يعني من الاخر كده كانك ماشي. احنا بنتمشى بنوريكم المكان والمسافه كانك ماشي على رجليك، تاخد وقت قد ايه. ولما بدانا من هنا اختيارنا ده لان ده اقرب شاطئ ليك لو انت هتاخد قرار وتسكن فين. ورحت حي الدولار. حي الدولار جرين بلاس ده اللي جاي دوت اسمه المشروع بتاع اسمه ايه؟ نسيت اسمه، اللهم ذكرني. اللي في حمام سباحه ده اللي هو العوام بيتش. ده العوام بيتش، ده المشروع قدامنا على اليمين ده العوام بيتش. المهم خلونا نكمل كلامنا على حي الدولار. حي الدولار من المناطق اللي جوه اللي فيها 1000 مستوى ومستوى، فيها سكنات ومستويات مختلفه لناس مختلفه في اماكن مختلفه. اما الفيديو ده احنا رايحينه لمنطقه مش وصفه حي الدولار خالص. حي الدولار بيبدا من هنا وبينتهي في السنوسيه وبينتهي في العوام وبينتهي على سوق ليبيا. دي حدوده. واما احنا دلوقتي الان طالعين على منطقه الروضه. منطقه الروضه مش اوضه وصاله، منطقه الروضه منطقه كبيره وفيها مجمع مدارس الروضه وفيها مسجد الروضه وهي على اول الشارع التهريب من هنا، على اول شارع التهريب من هنا. وهي المنطقه اللي قدامنا اللي هي قدام عينينا حالا، اللي كل عينيكم جايباها دي منطقه الروضه. تمام، وهي بعد مساكن اللوكس، بعد مساكن محدود الدخل، بعد مساكن اللوكس وبعدها مساكن محدود الدخل. الجهه القبليه بتاعتها شارع الجديد وشارع التهريب، شارع التهريب والشارع الجديد. ده وصف كامل. هنا منطقه السنوسيه، ده شارع السنوسيه، اول السنوسيه. الابراج دي طبعا هنلف نروح ليبيا. لو دخلت يمين دخلت منطقه السنوسيه. منطقه السنوسيه منطقه جميله جدا، سكنيه صيف شتاء، مصيف. اول برجين 3 فيها واخر برجين 3 فيها، وفي برجين في النص فيها حلوين قوي للمصايف. هي كل مكان ينفع مصيف، بس كل واحد فينا عادات وتقاليد، وكل واحد فينا بيحبذ المكان وليه مواصفات معينه. تمام، ده الشارع اللي في وشنا، ده الشارع ايه بقى؟ ده الشارع التهريب، ده شارع التهريب. لو طلعت منه تطلع عند اشاره المرور اللي هي ماسكه مدرسه الثانويه العسكريه. ده وصف كامل. حضرتك ممكن تكون لو انت واخد في شارع التهريب نفسه
فالروضه يبقى العماير اللي جوه اللي هناك دي، العماير اللي جوه هناك دي ممكن تكون في عماره من دول. العماير دي برضو كلها عماير تنفع وصف. برج بتاعك انت بقى، انت اسال صاحبك اللي انت هتاجر منه او اللي قال لك برج فلان، قول له فين اللي قدامك الوصف كامل اهو. لا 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 يا فتحي، لا الله يصلح حالك. عشان كده بقول لك الرقم ده الله يصلح حالك. طيب ليه بقول لك دايما اسال انت معاك الوصف كامل اهو وبالراحه خالص اهو. انت قول له بقى قبل سوق ليبيا قد ايه، بعد سوق ليبيا قد ايه. اما يبعت لك العماره قارن بينك وبين العماير اللي انت شايفها قدام عينيك دي، عمك عشان مدلعنا على الاخر اهوت مخليني بصور بفيديوهين مش فيديو واحد. يعني انا طبعا وانا بسوق مش هقدر اعمل ده، بسوق بفيديو بصور بتليفون واحد وعلى الله حكايتي. بالتليفون بقى يجي الفيديو مقلوب يمين مقلوب شمال، مش بعرف ان انا اظبطها كويس. المساكن ديت نفس المساكن اللي احنا اتكلمنا فيها من شويه، مالكش نسبه في الارض، والتوكيل بيكون العماره للملك الاولاني وانت بتبيع بتوكيل، لكنه ده مش هو احسن حاجه في الدنيا، لكن متعارف عليه وفي بيع وشراء. متعارف عليه وبيع وشراء. والعماير دي طبعا من اغلى العماير اللي جوه المطروح في المساكن الشعبيه. هنا بقى سوق ليبيا، وانت ممكن تكون في اي عماره من دول، اي برج من دول هيقول لك منطقه الروضه، بس هو لو هو قال لك الروضه يبقى هو اقرب لورا مكان احنا طلعنا من هنا، لان هو لو هو هنا كان هيقول لك كان بسوق ليبيا او في وش سوق ليبيا. لكن هنا برضه منطقه سكنيه ومنطقه فيها مصيفين كتير بيسكنوا هنا، غير ان المصيفين بيسكنوا في كل مكان حسب ظروفهم. يعني في اماكن الناس بتسكن على طريق السلوم عشان تبقى عارف، يعني في ناس بتسكن على طريق السلوم. فانت دائما وابدا خليك عارف ده سوق ليبيا اهوت، سوق ليبيا اهو. دايما وابدا خليك عارف ان الموضوع بالنسبه لنا او بالنسبه لك ما هو الا انا ايه ينفع معايا، انا اولادي بيحبوا ايه، انا اولادي يقبلوا وضع ايه، لان اللي عيالك يقبلوه عيال غيرك ما يقبلوهوش. فاهمني؟ سوق ليبيا اهوت. وبكده بالوصف اللي احنا وصفناه ده احنا تقريبا كده خلصنا منطقه سوق الروضه اللي عند سوق ليبيا. المنطقه اللي جايه ديت هنتكلم فيها كلمتين قبل ما ننهي الفيديو، اللي هي منطقه اللوكس والمطار وعزبه الحاج علي ووضع تاني من البلد وطريق السلوم. طبعا دي حاجات تانية خالص ووضع تاني، فده هنخلوه سابق لاوانه الان. طبعا دي بنزينه اهيت بعد سوق ليبيا. هنخليها لكم في فيديو تاني ان شاء الله لو امكن، يعني ان احنا نعمله اليومين اللي جايين دول. نتمنى دايما نكون بنفيدكم وبنقدم لكم المعلومه في مطروح بعينينا بشكل مختلف، زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتت. صوت من مطروح حلو، صوت من مطروح يا مصر جميل. صوت من مطروح مش صوت مطروح، لان انا يعني ما اقدرش اجيب صوت مطروح. هنلف طبعا عشان خاطر ندخل الدخله دي. مفيش لفه من هنا، نفس الكلام. مفيش لفه من هنا يا جماعه، لف من هنا. من هنا كده؟ مفيش لفه من هنا، ده ممنوع. نفس اللي هناك بالظبط. طبعا هنا خلاص، هنا مش محتاجه كلام، هي معروفه لوحدها. اشوفكم في فيديو تاني جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش اللايك والشير وتدعوا اصحابكم للقناه وتفعيل زر الجرس يا شباب. السلام عليكم.